السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم متابعين أثاث ثقة، متابعينا الأوفياء. خوتنا اليوم جبنا لكم la chambre à coucher modèle فيستينا اللي السعر تاعها ما شاء الله شحال خوتنا ب 12 مليون و800 واصلة حتى لداركم، و la couleur تاعها مختلفة على كامل les chambres في la couleur wengé. تفضلوا خوتنا شوفوا هاد la couleur شحال شابة هايلة بزاف، راهي دايرة حالة خوتنا. كانت هاد la couleur معروفة في ال bois hêtre، راهي الان راهي هنايا في ال bois rouge. شابه هاد la couleur سليم شابه اخويا عبد الرحمن ما شاء الله. خوتنا la chambre à coucher modèle فيستينا، شوفوا la coiffeuse تاعها كيفاش مخدومة، même السرير تاعها بزاف هايل، les tables de nuit، يعني une chambre اللي متكاملة ما شاء الله. surtout شوفوا le petit dossier، هذه تستاهل اكثر من 12 800 directement، نقولها لكم صراحة الان في قناة اثاث ثقة. خوتنا نبداو ب l'armoire تاعها، l'armoire تاعها اللي فيها 3 portes coulissantes، ثلاث ابواب منزلقه كما راكم تلاحظوا فيها. شوفوا الشكل الخارجي تاعها، التصميم تاعها حاجة في ال simple، وفيها من فوق deux spots في le haut تاعها. عندكم ثلاث ابواب، الباب تاع اليسار واش فيه؟ فيه هنايا جهة هذه en bois، وعندكم فيه هذا ال motif بالزجاج في la couleur noire، ومخدومه ف lamé وفي ال wengé. ها نزيد نقرب لكم la couleur تاعها، لون رائع رائع جدا، خاصة كي تشوف هكا هذا le veinage، كي تشوف الخدمة تاعها هنايا ف lamé ما شاء الله. خوتنا même la porte تاع اليسار واليمين واش فيهم؟ les deux portes واش فيهم؟ فيهم هنا une poignée ب l'aluminium، ومن تحت خاوتي شوفوا le bas تاعها، le bas تاعها ثاني مرفود كيما راكم تشوفوا فيه ب des pieds en bois. الباب تاع الوسط خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه جاي كامل مراية باش واحد يشوف روحه بالطول بكل ارتياحيه. وفي الوسط خوتنا كيما راكم تشوفوا عندكم هذه l'incision اللي راهي في الزجاج، الزجاج هذا très solide خاوتي كيما راكم تشاهدوا فيه، خدمته بزاف هايلة ومتناسقه مع les deux portes تاع اليمين وتاع اليسار. هكذا حبابنا دوك نشوفوا l'intérieur تاع la chambre à coucher تاعنا تاع l'armoire تاعنا. على اليسار واش فيها؟ على اليسار عندكم فيها quatre étagères اللي واسعين الله يبارك، ربعه les étagères واسعين خاوتنا. و le plus le bas تاعها شحال يولوا؟ خمس طبقات. le bas تاعها مخدوم بال multipli، le haut تاعها ايضا بال multipli، تسمى خدمة solide. هاد la chambre ما تندمش عليها، اشفاو معايا la chambre modèle فيستينا يستاهلها كل جزائري في دارو اللي خدمتها بزاف متقونه. اكدوا لي على القسمة تاع الوسط خوتي واش فيها؟ فيها étagère من الفوق و étagère من التحت، وعندكم un tiroir لهنا ناس تحب les tiroirs، plus هذا l'espace تاع la tringle. سما واش راح تزيد لها؟ واش راح تزيد لها في القسمة باش تكون اذكى؟ راهي déjà قسمه ذكية متابعينا الاوفياء. درك نروحوا للجهة اليمين اللي المتابعين تاعنا تعودوا انه الجهة اليمين فيها نفس القسمة تاع الجهة اليسار، quatre étagères واسعين plus le bas خمس طبقات متابعينا الاوفياء. toujours شوفوا الخدمة ف lamé شحال هايلة الله يبارك، ال veinage تاع اللوح le bois rouge واضح في la chambre تاعكم. بعد ما شفنا l'armoire les l'encadrement كيما شفتوه كامل en bois rouge، حاجة solide déplacer بكل سهولة. دركا نروحوا للسرير تاعها. السرير تاعها خاوتي فيه متر وستين على متر وتسعين، 1 متر 60 على 1 متر 90. نروحو نشوفو le grand dossier تاع السرير تاعنا، تفضلوا شوفوه. l'encadrement تاعو راه en bois rouge، ال veinage تاع اللوح واضح جدا، même خاوتنا مخدوم لهنا style 45 ف la couleur wengé. هنا راهي تبانت مليح la couleur تاع la chambre. مخدوم ثاني خاوتنا capitonné باش كي تكسل بكل اريحية bien sûr. Même le petit dossier خاوتنا مخدوم capitonné، même le petit dossier capitonné. نروحو دركا خاوتي la table de nuit. La table de nuit خاوتنا فيها deux tiroirs، فيها قاعدة زجاجيه خاوتنا. Les tiroirs تاع la table de nuit مخدومين كامل بال rail glissante. كيما راكم تشوفوا، و la face tiroir متناسقه بزاف مع les deux portes تاع l'armoire. بعد ما شفنا خوتنا l'armoire و le lit و les deux tables de nuit، نروحو la coiffeuse. La coiffeuse اللي مخدومة ثاني نفس التصميم تاع les tables de nuit، تاع l'armoire وتاع le lit. شوفوا l'encadrement هذا شحال هايل. هاد la coiffeuse بزاف شابه خاوتنا، متحوفه متحوفه، مخدومة toujours في le style 45 لهنايا، قاعدة زجاجيه و trois tiroirs، ثلاثة les tiroirs بال rail glissante يتفتحوا خاوتي بكل سهوله. تفضلوا خاوتنا، شوف، سما ماشي اللوح في اللوح ولا مخدومين، la face tiroir كامل flammé. خاوتنا، une chambre اللي هايلة في السعر، السعر تاعها 12 800، 12 مليون 800، واصله راكبه حتى داركم بالنقل والتركيب ل 48 ولايه. ناس الغرب رانا هنا، ناس الشمال رانا غير قدامكم، ناس الجنوب، ناس تمنراست، اتصل تحضر لك حتى لدارك، ما تحشمش كي تكون بعيد. قلنا لك النقل والتركيب بالجالي ل 48 ولايه. خوتنا، نشكركم على متابعه هذا الفيديو حتى النهايه، نشكركم على اعجاباتكم، على تعليقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما ننساوش خوتنا le pack promotion اللي فيه sommier، coffret، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك. وعندكم ثاني خوتنا le pack D 25 اللي فيه sommier، coffret، matelas D 25، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين برك. هذا les packs خوتنا راهم l'affaire تاع l'affaire باش تدوا la chambre à coucher تاعكم كاملة مكموله. نشكركم خوتي على متابعه هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.